قصيدة للشاعر عبد الله الشامي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة كتبتها بمناسبة الذكرى. قلنا بكى اليراع فأبكى دمعه الشهب، والشعر قد بح مما ظل منتحبا، وجللت أفقنا ليلاء حالكة، فيا حروف القوافي أطلقي أدبا، يأس الجراح ويذكي نار ثورتنا، ويقذف الوحل في أفواه من كذب. تكالب الجرح في قلبي فأثخنه، وهاتف الحزم في جنباته خطب، ململما شمله من بعد عسرته يشد عزمته، من بعد ما نكب إذا ذكرت أبا سيف وسيرته، وقد تلهب عزما ماضيا وإبا، أحيت شمائله الإصرار في دمنا، وأطلقت ألقا قد كان محتجبا. أحيت شمائله الإصرار في دمنا، وأطلقت ألقا قد كان محتجبا. إن كان بالجيش أركان وألوية، ففارس المجد كان الجيش ملتجبا. هو ابن قاسم عبد الرب قائدها، وملهم قد أنجبته ربوع سبا، دعا فلبته أحرار تحفهم عناية الله، لما قاصف نشب من المعارك في سهل ورابية، وأقبل الكبر مغرورا بما نهب، كأنما تتر عادت تراودها من رغبة القتل كالأمس الذي ذهب. عادت مغول وهولاك تقودهم علاقم العصر تدميرا لما اكتسب، أعداء معرفة أصحاب طنطنة رعاع مضيعة، كم هرطقت كذبا، وأطبق الصمت في الأرجاء، واتشحت ربى السعيدة ليلا ظل مكتئبا. عداوة الدين ديدنها، وملتها تقدم السلة للإنسان والجربا، وأطبق الصمت في الأرجاء، واتشحت ربى السعيدة ليلا ظل مكتئبا. نهضت يا قطزا والصمت قد جثمت، أعجازه قطعا ما فارس وثبت. نهضت يا قطزا والصمت قد جثمت، أعجازه قطعا ما فارس وثبا، وقفت في الموت جبارا فما رجفت شعيرة منك خوف الموت مضطربا. ما كل ذي لحية يدعونه رجلا، إن الرجال قليل فاسألوا الحقبا. إن الرجال قليل فاسألوا الحقبا. يا قائدا صنع الملاحم وانبرى نحو الثريا، بعدما سئم الثرى قل لي بربك هل سئمت جوارنا، قل لي بربك هل سئمت جوارنا، أن بعت نفسك للمهيمن فاشترى